مش كل اللي بيلمع في حياتنا لازم يكون حلو. ساعات كتير لمعة الخوف بتكون بداية لميلاد الأمل، وساعات لمعة من تعب الشغل ليل نهار تولد اكتشاف عظيم. كل اللي بيلمع في حياتنا خير، مع انك ساعات ما بتشوفهوش صح. استمتع بكل لمعة جديدة في حياتك، واوعى تسمح للمعة اليأس تمر في يومك. بكرة هتملى الدنيا نجوم بتنور من جمال أملك.